100%، لأنه انتخابات أكيد فيه. هالمرة رح نحقق نتائج أفضل لأنه انتخابات أكيد فيه. طمنكم العملية رح تنجح لأن انتخابات أكيد فيه.